مرحبا بكم في قناة دكتور شمس، قناة المعرفة والإرشادات والتعليم لكل ما يتعلق بالأعشاب والطب التقليدي. قناة ذات محتوى وشكل جديد. معكم محمد شمس، خبير الأعشاب والنباتات الطبية. بعد ما اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن أعظم جيش في العالم اللي هو جهاز المناعة ودوره في الوقاية من الأمراض ومكافحة الفيروسات والبكتيريا الضارة، وعرفنا الأسباب اللي بتضعفه. النهاردة هنعرف إزاي نقويه ونخلي صحتنا كويسة ونبعد عننا أي أمراض بمشيئة الله. أول حاجة لازم نكون مستعدين لتغيير نظامنا الغذائي وروتين حياتنا اللي واخدين عليه. الكلام ده طبعا المقصود بيه الناس اللي عايشة سبهللة بدون نظام غذائي صحي، هم بياكلوا وخلاص. فاحنا الأول لازم نكون مستعدين نعمل شوية تغييرات في نمط حياتنا. وفي حاجة مهمة جدا لازم نحطها في نظامنا الغذائي. الحاجة ديت هي الصيام. أنا هنا مش بتكلم من منظور ديني لأن ده مش موضوعنا ولا تخصصي، لا أنا بتكلم من منظور صحي. حتى الحديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام صوموا وتصحوا اتكلم عن كده برضو من منظور صحي مش منظور ديني. على فكرة الحديث ده فيه اختلاف كتير عليه في درجة صحته، بس ده بسبب بعض اللي نقلوا الحديث مش بسبب الحديث نفسه. وعندنا كمان قول الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون، الآية 184. الله سبحانه وتعالى قال خير لكم، يعني خير لمعاشكم في دنياكم وفي آخرتكم. فالصيام من الناحية الصحية بيخلص الجسم من السموم وبيحسن كفاءة الأجهزة الحيوية زي القلب والرئتين والكليتين والكبد، وبيساعد في علاج تصلب الشرايين وضغط الدورة الدموية الطرفية، وبيساعد على منع تكون الحصى في الجهاز البولي فبيحسن وظائف الكبد المختلفة. والصيام بيحمي الجسم من تكون حصوات الكلى، بيرفع معدل الصوديوم في الدم فبيمنع تبلور الأملاح والكالسيوم، وبيقلل مادة البولينة في البول وما بيرسبش الأملاح اللي بتكون الحصوات. وله فوائد تانية كتير. الصيام ممتاز جدا. أقول لكم إيه بقى عن الأعشاب والخضروات والفاكهة اللي تقوي جهاز المناعة وتصلح الدنيا اللي باظت. هقول لكم الأول لازم تعتدلوا في كل حاجة، في الأكل وفي الشرب وفي النوم حتى في الرياضة. استقيموا واعتدلوا يرحمكم الله. بالنسبة للصيام زي ما قلت مش بتكلم عنه من منظور ديني سواء إسلامي أو مسيحي. يعني ما بقولكوش صوموا طول النهار زي المسلمين أو صوموا عن اللحوم والألبان والسمك زي إخواننا المسيحيين. لا، صوموا يعني جوعوا شوية، ويا ريت تصوم حقيقي بنية التقرب إلى الله، يبقى أخدت منفعة دنيوية وأخدت ثواب في نفس الوقت. أقول لكم بقى القائمة بتاعت الأعشاب والخضروات والفواكه اللي هتخلي صحتكم حديد إن شاء الله وتصغروا 10 سنين. الزنجبيل. ممكن نستخدم الزنجبيل في مجموعة متنوعة من الأطباق والحلويات وبرضه كمشروب. فالجنزبيل بيحتوي على خصائص مضادة للالتهابات ومضادة للأكسدة، عشان كده بيقوي جهاز المناعة. من حق. خلينا نعرف برضو الأول يعني إيه مضاد للأكسدة. قبل ما نعرف المضاد نعرف الأصل الأول، يعني نعرف معنى إيه أكسدة. ما تقلقوش مش هديكوا درس في الكيمياء. ببساطة الأكسدة هي تفاعلات مهمة بيقوم بها الجسم عشان تحويل الأكل اللي بناكله لطاقة. فكده عملية الأكسدة مهمة وضرورية. لكن المشكلة بقى مش في الأكسدة بحد ذاتها، المشكلة في نتائجها. فالأكسدة اللي هي التفاعلات ديت بينتج عنها حاجة اسمها الشوارد الحرة، ودي بقى عبارة عن جزيئات. الجزيئات دي بتهاجم الخلايا وبتسبب التهابها وتلفها، فممكن تخليها كمان تتحول لخلية سرطانية. فمن هنا بقى نقدر نعرف يعني ايه مضاد أكسدة. يعني حاجة بتعوض الأثر اللي بيحصل من عملية الأكسدة وترجع الخلية اللي باظت لأصلها تاني.
وطبعا لازم نعرف ان جسمنا بطبيعته اللي ربنا خلقه بيها فيه مواد مضادة للأكسدة طبيعية، بس عشان النظام الغذائي اللي مش سليم فما تكونش كفاية. كده أظن فهمنا موضوع الأكسدة. نيجي بقى لعشبة تانية مفيدة جدا للجسم والصحة، الكركم. أيوة صح، برضه بيحتوي على مجموعة كبيرة من المواد المضادة للأكسدة والمواد المضادة للفيروسات والجراثيم والفطريات، بالإضافة للمواد المضادة للالتهابات. وعشان كده بننصح بيه كعلاج طبيعي للالتهابات بتاعة المفاصل، وهو كمان عامل مطهر ومضاد للجراثيم، ومفيد في تطهير الجروح والحروق وتسريع التئام الجروح والشفاء منه. فممكن بكل بساطة ندخل الكركم في الأكل بتاعنا، يعني نرش منه شوية على الرز وإحنا بنطبخه مثلا، هيديله شكل أصفر وجميل وريحة كويسة. بالنسبة للزنجبيل والكركم هنخصص لهم كل واحد حلقة خاصة إن شاء الله، نعرف فيها طرق استخدامهم وإزاي نعمل تركيبات المستحضرات المختلفة منهم. عندنا كمان التوم. التوم بيحتوي على أحماض أمينية من ضمنها الكبريت، ودي برضه بتحفز النشاط في جهاز المناعة وبتساعد في مكافحة العدوى. فممكن بكل بساطة ناخد فص توم على الريق يوميا. كمان عندنا البطاطا الحلوة. البطاطا الحلوة دي غنية جدا بمادة اسمها البيتا كاروتين، ودي نوع من مضادات الأكسدة، وهي اللي بتخلي قشرة البطاطا الحلوة لونها برتقالي. وكمان البيتا كاروتين بيعتبر مصدر من مصادر فيتامين أ اللي بيخلي البشرة صحية وبيحمي الجلد من الأشعة فوق البنفسجية. يا سلام بقى على السبانخ، دي مفيدة جدا جدا لجهاز المناعة، لأن فيها عناصر غذائية أساسية بيحتاجها الجسم، وكمان مليانة مضادات أكسدة. أنا مش عاوز أوجع دماغكم بالأسامي والمصطلحات بتاعة المواد اللي بيحتويها كل عشب أو نبات، عشان مش هنخلص لو قعدنا نتكلم كده. وبرضو عندنا بذور زهرة عباد الشمس اللي بنقول عليه في مصر اللب السوري. يا سلام لو نحط على طبق السلطة شوية بذور عباد شمس، هيخليها لذيذة، ويبقى زودنا على طبقة السلطة شوية فيتامين ه. فيتامين ه اللي هو برضو واحد من مضادات الأكسدة. بقى مين فينا بقى ما بيحبش المحشي يا اخوانا؟ طبعا كلنا بنحب المحشي. الكرنب وما أدراك ما الكرنب وبقية العيلة بتاعته. الكرنب وأي حاجة تقرب للكرنب يعني من نفس العيلة مفيدة جدا لتقوية جهاز المناعة، فما تنسوش البروكلي والقرنبيط. وكمان الفجل، يا سلام على الفجل وفوائده يا ولاد. لو قعدنا نتكلم عن فوائده عاوزين يوم بحاله والله. ازرعوا الفجل في البلكونة أو في أي مكان، كلوه كل يوم لو تقدروا، وخصوصا الناس اللي عندهم هشاشة عظام أو حصى في المرارة أو الكلى، واللي عندهم أنيميا، واللي عندهم شعر خفيف أو شعره بيقع، واللي بشرته جافة. كمان عندنا البقدونس، نوعوا طبق السلطة ولازم تحطوا فيه بقدونس. في التسالي بقى عندنا اللوز اللي مليان فيتامين اي، اللي بيجدد الخلايا وبيقوي الذاكرة وبيعطي بشرة جميلة وصحية، ومفيد جدا للستات على فكرة في فترة انقطاع الطمس وقبل الحيض. كمان اللوز بيحتوي على المنجنيز اللي بيبني الأنسجة وبيساعد في امتصاص الكالسيوم، فبيقوي العظام وبيعالج الخلل في الغدة الدرقية، وبينظم مستوى السكر في الدم، وبينشط عملية التمثيل الغذائي للكربوهيدرات والدهون. واللوز برضو مليان مغنيسيوم، فممكن برضو ناكل اللوز كنوع من التسالي أو نحطه في الأكل ونعمل الرز بخلطة ونحط شوية لوز كده وحاجات حلوة. وأخيرا بقى وليس أخيرا الأعشاب البحرية، الطحالب يعني. شوف الآسيويين صحتهم عاملة إزاي وبشرتهم صافية إزاي. السر في الطحالب البحرية، بيحطوها في الأكل، سرها باتع والله. في بقى سر خطير، في ناس في منطقة اسمها هونزا في باكستان، الناس دي ما شاء الله عليهم ما بيشبوش ولا بيعجزوا. الست هناك ممكن تحمل وتولد وهي عندها 70 سنة، ما فيش حد منهم بيروح لدكتور. تعرفوا ليه وايه هو السر؟ السر في نظام عيشتهم واكلهم.
النظام الغذائي بتاعهم اساسا مبني على الخضروات النية طازة والفواكه والبروتين، وبياكلوا لوز وجوز كتير، وكل واحد فيهم بيمشي كل يوم على الاقل 10 كيلو. والاهم من كده كمان ما يعرفوش الزعل، ودايما تلاقيهم بيضحكوا. في الفيديو اللي جاي انتظروا مفاجأة كبيرة بقى. هقول لكم على سر خطير، اكسير الحياة، السر الغامض من جبال الهيمالايا اللي له خصائص علاجية غير عادية. فانتظروني. بكده بننهي حلقة النهاردة، يا رب تكونوا استفدتم، واتمنى لكم الصحة والعافية دايما. ما تنسوش اللي أول مرة يشوفنا يا ريت يشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد ومفيد في قناتكم، قناة دكتور شمس. وما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب ده، يعني لو كان الفيديو عجبكم. ولو ما عجبكوش يا ريت تكتبوا مقترحاتكم عشان الفيديوهات الجاية تعجبكم. لسهولة مشاهدة الفيديوهات وتعلم طرق تركيب المستحضرات حملوا تطبيق دكتور شمس. هتلاقي تحت الفيديو في صندوق الوصف رابط تحميل التطبيق لأنظمة الأندرويد حاليا، وكمان رابط متجرنا الإلكتروني ورابط صفحتنا الرسمية على الفيسبوك. شكرا لكم وإلى اللقاء.